نهار اللي ندير الغيتينول، سميه واش ديري باش ترمي؟ كيفاش؟ تبعيني étape par étape. اول حاجة غسلت وجهي، راهو ناشف تماما. تاني étape، ال toner تاعي، اجمل toner، شوفوا راهو هدايا ال rice toner plus céramides. Alors si vous avez la peau، اي نوع من البشره، الا كنت تستعملوا les rétinoïdes ولا التقشيرات ولا اي مقشر glycolique، salicylique، lactique، اي حاجه، لازم لكم سيراميد ولا rice toner خاص بالتفتيح والترطيب العميق. ال rice toner، ال rice خاص بالتفتيح والسيراميد بالترطيب العميق. Alors هذا الانواع الجديد ديالهم، il est excellent. و juste خلطوه قبل ما تبداو الاستعمال. تبعوني. Alors زدت شويه، ديروا رقبتكم ما تنساوش. My God، شوفوا نشف وجهي، شوفوا le glow اللي خلاه. ما درت aucun، درت واحد toner اليوم. سميه les toners بزاف، سميه les toners بزاف. اليوم انا درت لكم juste toner واحد من اجمل les toner ات. انا نجرب بزاف صوالح، mais هدايا الانوا ديغا ديغا، صح ديغا. اول شوفوا une seule couche، شوفوا شوفوا كيفاش هي مرطبه la peau، كيفاش هي تلمع وحدها، فهمتوني؟ نروحو نستعملوا الغيتينول تاعنا تاع انوا 03، باش ديروا في بالكم باللي هذا واش تسحقوا من الغيتينول. هذا ما كان، تبعيني ملاح. شوفي شوفي شوفي، هذا واش تسحقي من الغيتينول. انا toujours ندير هنا، ديري شوية برك ف les sillons شويه، فهمتيني؟ وبداي tapoter غير بالعقل، غير بالعقل، ما تحردي ما والو. ديريش تحت عينك هنا، تحبسي le tour كاع، ما ديريش الغيتينول، فهمتيني؟ ها هكذا دماغك bien sûr. tapoter برك هنا، حبسي، tapoter هنا، هنا تحبسي. ال contour des yeux كاع ما تمسيش contour. Alors نشوف الغيتينول تاعنا مده دقيقة ولا 2 minutes. راح ندير هذا عندي دوكا تيك سمانه كيف كيف مع ال rice toner اللي بديتو، c'est الانوا 7 plus. هذا ال rice 7 plus céramides خاص بالترميم، بالترطيب، باللمعه. شوفي مليح واش راح ندير، 3 pompes، parce que ديري مليح في بالك باللي tous les produits خلاصوا لي. Alors je voulais opter pour هذا، مدحوه بزاف. شوفي كيفاش يجي كانه سنايل، راح يرمم لك البشرة ديالك، كيفاش يرجعها لك. Oh my God، شوفي كي تشوفي، كي تشوفي، بسم الله ما شاء الله. زيد شوية في دماغي، دماغي كبير. رقبتك في كل étape ديريها، ما تنسايش رقبتك يرحم والديك. تحت عينك les céramides ضربه للترطيب، ما كانش les céramides وال peptides، céramides beaucoup plus للترطيب العميق، فهمتيني؟ ال peptides c'est les rides. بنات شوفوا برك، شوفي لي موراه اجمل acide hyaluronique في الدنيا متفق عليه، توريدن. ترطيب فيه عميق عميق عميق. شوفي شحال من ترطيب راني ندير، كي تشوفي. شوفي شحال من طبقه تاع ترطيب درت. رقبتكم s'il vous plaît، رقبتكم يرحم والديكم، ما تنساوليش رقبتكم. انا شعري راهو يخرج منه من je sais pas est-ce que راهو يبان لكم le glow، je sais pas est-ce que يتبان لكم النتيجه، انه وجهي راهو مشبع مشمخ ودوك يتشرب complètement. Alors نروحو ال bakuchiol تحت العين اللي ما يخطينيش ابدا، jamais de la vie يخطيني bakuchiol، parce que هذا هو البنات اللي عندكم les cernes يخلي تحت العين سموث. وشنو يخلي تحت العين clair. اقسم بالله غير هذا مع زيت بذور التين الشوكي غير يفتحوا تحت العين. Alors الا عندك اي مشكل تحت عينك، les ridules، les cernes، عندك اي مشكل، c'est bakuchiol تاع Skin 1004، bakuchiol وزيت بذور التين الشوكي. راني معاك ندير في طريقه الاستعمال. مدام، حبيت نوري لك برك باش تشوفي شحال من ترميم درت. هذا c'est Docteur Althea 345، je sais pas ولا يبان لك Docteur Althea 345. Alors انا ن alterner بين هذا وبين البوريتو. 345 فيه نياسيناميد، فيه ال centella asiatica، فيه كامل les bénéfices كامل. واش تسحقي في الترميم كاين. Alors شوفي باش رممت بالانوا 7 Plus هدايا، وزدت درت l'acide hyaluronique، وزدت درت Docteur Althea. شوفي الا استعملتي كاع les produits ووجهك ما خرجش هكذا زجاجه، ما درتي والو. Alors تبعيني باش يولي وجهك هكذا زجاجه. هاوليك ال résultat final اللي تتحصلي عليه من المنتوجات اللي راني نوري لك فيهم. Une peau glowy, saine, à l'âge de 37 ans, à l'âge de 40 ans, à l'âge de 50 ans. Il faut prendre soin de sa peau au point وين تولي هكذا تلقلق واحد. Alors là في الشمس، دوكا راني في الضوء، في الشمس c'est autre chose البنات. Alors هادو هما احسن les produits اللي راني نوري لكم فيهم. في النهار c'est autre chose مع ال vitamine C وكامل. روتين فيه تاني ترميم، فيه l'acide hyaluronique، فيه كلش. Voilà résultat final يا madame. Alors لازم تتحصلي على بشره تلمع وحدها هكذا، toujours ديما les zones de lumière تشوفيهم يبرقوا.